من الحدود la frontière. في نفس الولاية. حدود، لا، هي نفس الولاية. سيدي علي مازال واحد في تاع الرحويه يقول لكم روحوا البلدية تاعكم وقعدتوا وسطا. ايوه. معليش، احنا هذه الانشغال الطريق اولا هو لا، الحمد لله. الله يبارك. هذا ال réseau عم طرحوه لي réseau خاصهم. باش نشوفوا وفوار مع موبيليس، نبعثوا لهم Algérie Télécom، موبيليس، وشوفوا لي السكن الريفي الحصة اللي نعطيوها لك. شوف يعني ان شاء الله. عندهم كيما هنا عندهم اراضي، هما عندهم رزق الله، رزق الله. ماشي مشكل تاع عندنا شحال باش مش مشكل تاع لا عقار ولا حاجة. والفلاحه العام هذا ان شاء الله. الحمد لله، لا، الحمد لله يجيب، لا راه ان شاء الله. مليح. يا سيدي الولي وجهك انت خير. دايرين قمح ولا شعير هنا؟ كاع مخلطين، كاع مخلطين كل شيء. يجي خير ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. خير ان شاء الله. خاصنا نقول لك مالي الماء كان forage. والماء forage، forage ما نديروش forage الربع 30 عائلة، اسمحوا لي. ماشي احنا. لا، ماشي. لا. انا. احنا دوك نشوفوا حاجة اللي توسط مثلا عده قرى ونديروا les forages هذو للمياه الريفية. Forage كنا نهضروا قبيل على forage اللي مازال وجدنا forage مدن débit، ولكن القرية فيها 400 عائلة وعندهم الماء يشربوا نهار في السمانه، يشربوا نهار. هذو الاولويات، حسب الاولويات. معليش، درنا لكم الطريق، نعاونكم السكن الريفي، ومازال الخير قدام ان شاء الله. الله احنا يبارك. عندنا عينه هنايا يصنعوا لنا لا تبديل. شوف اذا كان دير لها مع l'hydraulique captage de source ولا هذا source، ديروا لها سيدي الولي. ديروا لها captage de source ولا amélioration تاع la source. شوفوا هنا عندهم عين، عندهم عندهم عين. عين خرشه هذه كاينه، نقاتها البلدية المرة الاخيرة شفناها، ان شاء الله بربي دوك ناميناجوها ونقدموا لهم ال maximum. سيدي الولي، سيدي الولي. لنا الحلول البديلة سيدي. هما كذا. باش يديروا هذا الماء قال لك ما يشربوش. مالح مالح. هما ما راهم يجيبوه. لا، مالح. هما يشربوا من عين الخرشه. بلديه الرئيس بلديه سيدي علي من راه يجيبوا لنا الماء هنا. واه بصح الماء مالح يجيبوا لنا ما تشرب. يجيبوا لهم الماء مالح، لا. واه ما تشرب. احنا الماء اللي يجي من وادي واللي راهي يشربوا من السكان تاع راكم تشروا ثم لا، البلدية تشري الماء، يشري الماء البلدية الكاميو تما ما يشربوش منه. لا لا، حقيقة هذا انسان، هذا عباده، الماء راكم تشروه. احنا درنا مسيت. لا. احنا مالح. انا اول مرة هذه 40 بلديه دوك نزورها، اول مرة نسمع بلي نمدوا الماء الملح المواطن. والله ما خصهم ولا سيدي الولي، اسمع. هزوا les échantillons. سيدي الولي، راه هنا سيدي الولي، او هنا الماء. هو مدير الري. لا. هو مدير الماء. لا. هو مدير الماء. الماء اللي جابوه لنا راه هنا. وهما اولا مدير الري راح يدير لي، احنا ماذا بينا ما شوفوها وين يجي الماء المالح. هما راهم يجيبوا، c'est l'APC اللي تكتب. سيد الوالي، هذا اللي يجي من واد اللي يتوزع في البلدية. هما البلدية يشربوا منه. اسمح لي. ما يشربوش منه. معليش معليش، اسمح لي باش نكونوا في الصورة. ها اسمح. خليني نهضر الحقيقة. الماء راك تشرب منك تشريه. يا سيدي. صلي على النبي، خلينا نهضر. خلينا نتحققوا كاع. الحاج معليش. سيدي الوالي. خليني نوضح لك سيدي الوالي. رحت القرية نعطيك الحقيقة. 100 دار هضروا معايا 5 دقائق، انتم 30 دار هضرتوا معايا ربع ساعة. سيدي الوالي، خلينا نوضح لك. اسمع سيدي الولي. نوضح. او 30 دار نعطيهم الهضرة تاع 30 دار. ساعفني، اصبر اصبر. سيدي الولي. باش نعطيك التوضيح، اصبر. هذا الماء جاي من واد. هما ما يشربوش تاع السكان تاع القرية.